زدت عليه الله يرحمك. اهلا اهلا، السلام عليكم، واش راكم؟ نتمنى كامل تكونوا بخير وانتم تشوفوا فيديو تاع اليوم. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله راني راح نقدم لكم فيديو بزاف شباب، تبحيره على الطريقة الجزائرية مع العائلة الجزائرية. اكيد راني رايحين للبحر en famille، خليكم معايا في la vidéo. بنات انا هم لي دوزاني تاع البحر راني وجدتهم. هنا عندي المايو تاع احمد، هذايا اللي كان تاع مصطفى العام اللي فات، وهذا العام راني لبسته لاحمد. يجيه سوا سوا يعني هايل. هذا المايو تاع مصطفى كومونديتو له من عند SHEIN. شوفوا شحال شباب، يجيك شغل تيشيرت مع الشورت تاعو، كي حاب ينحي التيشيرت يلبس الشورت. مصطفى وليدي جاي spécial، لازم مايو تاعو ما يتشمخش، لازم كي يدخل البحر ما يتشمخش، يبقى ناشف. يعني ما نقدرش نشرح لكم، بصح والله لازم يبقى ناشف، اقسم بالله كون تشوفوه تنخلعوا. à chaque fois نلبسوا له المايو غير يتشمخ يبدا يبكي، يقول لي علاش تشمخ، لازم يبقى ناشف. هنايا جبت la serviette تاع مصطفى، la serviette تاعي، و la serviette تاع احمد اللي يجي فيها ال cape هكايا، جاك شغل cape وفيها القرمونه تاعها. هنايا كاين بوركيني تاعي البنات تاع العام اللي فات، parce que اللي شريتو هذا العام ما عجبنيش صراحة. علاش؟ parce que ال pareo تاعو transparent بزاف وبيني grave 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 grave. يعني كي لبستو شغل جاي la combinaison في الكحل جاي ensemble واحد، ومن بعد من الفوق نحط ال cape تاعو، نحط ال pareo، سمحوا لي، تاعو ال pareo تاعو، بصح شغل ما عجبنيش، ما impossible وحده عاتق تلبسو ايه، بصح وحده هكا متزوجة لا لا. المهم درت هذا البركيني مع هذا، même هذا ياك شغل قصير ماهوش طويل، يعني شفتوا لي مايو تاع SHEIN مع هذايا، وفوقو ندير خمار. وال sac تاعي نسيتو، سما راني جايبه sac تاع اختي، sac de plage، راح نحط فيه كلش les produits اللي عندي هذا لولادي باش ما ينحرقوليش من الشمس. وانايا عندي la crème solaire تاعي تاع مهم ماركة مقاطعه، ما كان لا نوريها لكم، les marques المقاطعين ما نبريزونتيهمش في la vidéo. Voilà البنات، هذه شريتها من اكسيون، هايلة بزاف بزاف، اللي نديرها لولادي في وجههم، في رقبتهم، في ظهرهم، باش ما ينحرقوليش من الشميسه. ودوكا نوجد ال sac تاعي تاع la plage، وهيا باش نروحو ان شاء الله la plage. بزاف ناس راح يسقسوني من البلاج راني رايحة ليها. راني رايحة احنا في تيبازا، تحديدا في الدواوده، la plage تاع Jourdan تاع العقيد عباس. المهم هذيك هي البلاج اللي رايحين ليها. دوكا نوجد كلش نحطو في sac، بلا ما تنساو ال porte-monnaie تاعكم، les casquettes، والبنات اللي مثلا ولادهم هكا صغار يديروا les bouées تاعهم. انا دوك ندير les bouées تاع مصطفى واحمد. المهم هنايا البنات جيت نوجد كامل دوزاني، نطويهم ونحطهم في بلاصتهم، يعني في sac تاعي. هاد المايو راني حنلبسو، وبصح صراحة غلطت انا، المايو كي كومونديتو من SHEIN تما في فرنسا ما سيتوش، يعني كومونديتو خليتو ما سيتوش، ما شفتوش كيفاش جاني حتى كي جيت للجزائر باش سيتو ولبستو، ومن بعد ما عجبنيش كامل. كومونديت taille M وجاني serré بزاف، وال pareo تاعو هذاك جا transparent بزاف، قلت خلاص خليني منه ما نلبسوش. Sinon كاينه حاجة واحدة اخرى بنات، ردوا بالكم في البحر تاع دواوده ما تروحوش لفلوريد، ننصحكم نصيحة ما تروحوش لفلوريد، روحوا ل Jourdan، على خاطر فلوريد راهو مخلط بزاف، راهو فيه الهامج، فيه بزاف، ماهوش تاع une plage زعما تاع une famille. Les filles بلا ما تنساو les lunettes solaires تاع ولادكم، ولا انا نحط تاع مصطفى. وهذايا هذه la pochette للتليفون، باش تقدروا تدخلوا التليفون تاعكم تحت الماء. انا شريتها من واحد الحانوت في 3 Fontaines، normalement خلصتها ب 16 اورو حاجة هكا، 10 16، entre 10 et 16. شريتها العام اللي فات وبقات لي هذا العام، عجبتني بزاف بزاف parce que c'est bien protégé هذه، يعني التليفون تاعكم مستحيل ان شاء الله بربي يدخل له الماء. يعني شوفوا كيفاش جاية تبروتيجي bien التليفون، تحطيه لداخل، تغلقي هادو les 3 ومن بعد تطويه هكايا وتزيدي ديري له هكا وتتعلق هكايا، بزاف شابه. استعملتها العام اللي فات. شوفوا الايفون 14 يدخل في الماء، 14، 14 Pro، 14 Pro Max يدخل في الماء، في la piscine في الماء يدخل ايه، بصح في البحر لا لا، الا توشه الماء تاع البحر يحرقو. يا ستار عبالكم انخلعت، طاح كاس تكسر، وحسب عليك ما طاح. المهم قلت لكم البنات هذه بزاف pratique، بزاف شابه، ننصحكم انكم تشروها، وشروها من حانوت يكون par exemple professionnel، يعني حانوت اللي يبيع هذو مصوالح spécial، ما تشروهاش من les sites. ما تلعبوش بتليفوناتكم، كيما les anti-choc تاع SHEIN وكاع مجربتهم ملاح وكلش وهايدين وكاع واش حبيتو، بصح حاجات كيما هذو ما باش تدخلي تليفونك للماء في البحر، شري حاجة من عند حانوت يكون هذيك هي خدمته تاع واحد pro، لازم كي عارفه واش شريتي حاجة مليحة qualité. تقدري حاجة تاع Shein تشريها وكلش تقولي ايه انا جربتها وكاع، بصح قادرة واحدة اخرى تشريها وتفتح لها وتخسر لها التليفون. وتقدروا حتى تستعملوا التليفون تاعكم وهو داخل هاد la pochette. المهم هذه نديها معايا البنات، نديرها لهنايا la crème و la crème solaire تاعي. وبالنسبة لوحده تنسى بزاف ونحط تليفونها، ننصحك ثاني تجيبي حاجة هكا، جيبي une coque اللي تقدري تعلقي فيها تليفونك. الحانوت اللي شريت من عنده واقيلا الاسم تاعو راه مكتوب لهنايا، هذه LCDLC، مش عارفه الى الحانوت اسمه هكا ولا non، مش كيتش. المهم هذاك الحانوت جاي فيه 3 Fontaines en face la pharmacie من جهة كيابي. هاي ليكم انا باش نعلق بها التليفون تاعي، parce que دائما ننسى ونحط تليفوني ونخاف نودرو. ما ننصحكم دائما تشرو حاجة هكا. انا هذه شريتها ب 19 euros la coque وحدها، وهذا يا normalement 7 اورو ولا 10 ولا غير نسيت، parce que هذا شريتو العام اللي فات وهذا شريتو هذا العام. وشوفوا هاي ليكم هذه ثاني نديها. ما تنساوش اخر حاجة تدو شوية تاع دراهم، parce que تعرفوا الدراري يحبوا ياكلوا في البحر، يحبوا شوية تاع تعرفوا سقايط les beignets la crème هادو صوالح، و même parfois يجوكم هكايا داك اللي يبيع les accessoires ولا انا نحب نمشي من عندهم. ال sac تاعي راه هو جد دوكا، بقى لي غير نلبس المايو تاعي ونلبس لولادي ونروحو. نسيت الحاجة التالية اللي نقولها لكم، السداده تاع الودنين، على خاطرش انا عندي ودني بزاف بزاف توجعني بزاف لدرجة كبيرة وما نقدرش نعوم بزاف، يعني لا عمت 10 دقائق لازم نخرج parce que ودني تبدا تسطر. حندي منهم، استعملت déjà وحده وراهي في ال sac تاعي، دوكا انا حنزيد نستعملها. voilà احنا ماناش بعد 10 minutes maximum على البحر بالطوموبيل. هبطنا درنا زوج كورسات بالطوموبيل تاع ماما. الكورسه الاولى هبطت مع خالتي وولاد خالتي وولادي، والكورسه الزوجة جاو خواتاتي وبنات خالي ومرت خالي، يعني رحنا en famille. عجبنا بزاف بزاف الحال صراحة. عقيد عباس يكرو الخيمات ما يكروش les parasols، parce que البحر اليوم وشرقي. حمودي قال لي جعت. ايه دوك يجيبوا الكاطو ياكل. ياكل صح، حضروا بكا حضروا بكا بزاف. قلنا حتى يجوا الاخرين. بزاف بزاف، ما تضحكش ليهم زعما ما جاوش. طبعا على بالي. انا قلت لك. طاح. خالتي قالت لي واش نديرو فطور، قلت لها نديرو la salade تاع les pâtes سلاكات الحاصلين. درناها وجات بزاف بنينه وانا تعجبني بزاف في البحر، مانيش عارفه الا نتوما ثاني ولا لا. لا كنت نموت عليها كي نروحو هكايا نكومبيو هكا كامل la famille ويديروا لنا هاد la salade تاع les pâtes، فيها ال thon، فيها fromage، فيها كاشي، فيها بزاف صوالح. حنايا جبت لاتاي ومن بعد جانا مول les beignets وحبسناه ثاني باش نشرو les beignets. ولاو يديروا beignets chocolat و beignets confiture، بصح انا نحب الاصل تاع ال confiture، chocolat لا لا. غدوة. ايه هذا اللي نصور فيه ولا نطلقو غدوة. انا نشوفو فيهم على المباشر. قولي. ها؟ نشوفو فيهم على المباشر. ايه. وين ديري story ولا في يوتيوب؟ يوتيوب، انستغرام، تيك توك. نشوف اصلا. كي نقعد نتفكر كي كنا صغار كنا نروحوا مع خالتي كامل وزوج نساء خالي وولادهم، يعني كنا نروحوا زعما كامل la famille نروحوا للبحر، نديروها مرة هكا في العام، مرة في العام نروحوا كامل كيف كيف، ومن بعدها كل واحد يروح وحده. تجي واحد عفاكم واحد التبحيره حلوة هايلة سكر ماشي كيما هي. شوفوا نتفكر صح les souvenirs اللي كانت ماما تدينا لجيجل، تدينا تلمسان، تحوس بينا، ما خلاتش بينا ماما، ما حوست، ما كاش بلاصة ما حوستش بيها بينا. mais تبقى هذه كي نخرجوا en famille وحدها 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 وحدها. هنايا رانا نحاكي من وليد خالتي ندفنوا فيه، قالت لي اختي، قالت لي علاش كي تلعبي في الرملة كيما دراري صغار؟ قلت لها انا راني فرحانة صح، راني فرحانة ما نكذبش عليكم، راني فرحانة راني نبارتيسيبي معاهم، نجوز des bons moments معاهم، ça reste des souvenirs يبقاو غير ذكريات ما بيناتنا. وهذو ما مازالوا صغار، يعني مازالوا يجوا معنا، الاخرين خلاص كبروا ما ولاوش يجوا معنا. حبيت نبروفيتي مع اللي مازالوا صغار، اللي مازالوا تاع 14 15 13، هذو ما نبروفيتيو معاهم، نجوزو معاهم الوقت ويبقاو ذكريات كما قلت لكم. الاخرين كبروا اللي تحت 22 23 25 خلاص هم رجال الله يبارك، ما ولاش يجوا يبحروا معانا. ومن بعد جيت نلعب les raquettes مع وليد خالي. عباكم عياني، عطاني déjà la raquette هذيك كانت مكسرة وقال لي لعبي بها بالسيف، وجاب لي la balle تاع التنس، شفتوا هذيك الكبيرة هذيك الخضراء، قال لي نلعبوا بها في les raquettes صغار. عباكم وعياني عياني شيبني، قلت معليش نلعب معاه، لعبنا ولا غير هكا on a bien profité. خسارة ما كانش عندنا بالون، ما قدرتش نعوم بزاف هذا النهار، وجعتني ودني بزاف. دخلت واحد 5 دقائق. ومن بعد خرجت من la plage parce que عييت، ودني ولات توجع فيا بزاف بزاف. كي شفت la dernière fois مع الطبيب قال لي لازم لك ديري واحد l'opération تنحي واحد الصوالح، المهم خالوط راكو فاهمين. ومن بعد ان شاء الله نتلاهاولها، دوكا مانيش لاهية كاع بيها. الله على ذاك البحر وهذيك الرملة. نخليكم شوية تستمتعوا بالفيديو، ما نبقاش نهضر. بصح بعدوا شوية، راكم قراب، راكم تريشيو. شابه شابه. الناس اللي راهي بعيدة وما قدرتش تجي للبحر ولا، نتمنى انكم تجوا لانه الشواطئ راهم فارغين. هذا العقيد عباس راهو فارغ وجاي familial، يعني كي تكوني داخله يقول لك c'est des plages تاع la famille ما تدخلوش وخلاص، يعني ما ندخلوش les jeunes ولا يقول. احنا قلنا احنا déjà كنا en famille، قلنا له لا رانا en famille دخلنا، ما يحبوش يدخلوا les jeunes les couples ولا. ننصحكم بزاف به، يعيطوا له جوردان ويعيطوا له العقيد عباس جاي في دواوده. ننصحكم بزاف بزاف به. الحاجة اللي ماشي مليحة فيه انه غامق، غير تدخلي غامق، يعني لازم تعومي غير في الشط اللي ما يعرفوش لولادهم صغار، والكبار ما تبعدوش بزاف parce que parfois كاين في الجهة شوف تجبد.